السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. راهب أبو غضب ويا الباب الثامن والعشرين. لابا جحظت عيوني، ما مصدقة أخوي يسوي هيك. أدري يكره راهب، ومن شافني بهذا الوضع يتحلف بيه يخليه يدفع ثمن ضربة إلي، بس ما توقعت هيك يسوي. ما فكر بمستقبله، هو أستاذ مدرس وتعبان على نفسه. ما فكر بيه إذا انسجن شلون يتدمر مستقبله. أخذت الموبايل ونزلت أرجف. أحس طول عمري ما راح أقدر أخلص من عذاب راهب، راح يبقى ملاحقني دائما. إذا كان يهددني بس بأبوي، هسه صار يهددني بأخوي. يعني يدمر عائلتي، يدمرها. وقفت بالصالة، أمي وأبوي قاعدين تنطي علاج، تنفس سريع مختنقة. انفتح الباب، دخل محمد. بدت أحكي بس خفت أبوي يموت إذا سمع بالصعب. هو صحته صارت على قد ما يتحمل. أشرت لمحمد بعيوني، دخلنا للاستقبال. ما بي أحكي، اكتفيت بس أشوفه. الفيديو من شافه وجهه انخطف، لونه قاعد على الغنفة تعبان ما يقدر ينهض. قعدت يمه، قلت له ما فكرت بأبوي، ما فكرت بمستقبلك. رفع راسه باوع لي وعيونه مغوشات. محمد، بدت آخذ حقش مني. لا، أنت ضيعت هذا الحق بسوايتك هاي. كنت أنا صاحبة الحق، أقدر أرفع دعوى وعندي كل الأدلة، وأبسط شي جسمي أقدر من تشوفني المدعية راح تعرف متعرضة للتعنيف، وأحصل الطلاق بسهولة. بس أنت بعملتك هاي رجعتني إله بدون مقابل. محمد، ماكو راحة أنسي رجعتك إله. لا، جريت إيده بستها. هدت أحكي، دخلت أمي وبعد ما لحتها تعرف شنو السالفة. محمد انفجر بيها وقالها تبدين تعرفين شكو؟ أمس رحت ونيتي أموته بس ما مات. شوفيها الفيديو قوة سكتناها. باتت تصيح يبو تلم الوادم، احنا شردنا عنهم حتى لا يسمعنا أبوي. وهي تريد تخبصنا وتفضح السالفة. سعاد، ليش هيك يمه؟ ولك ليش هيك؟ هاي عود انت العاقل المثقف هيك تسوي؟ لا، بقت أمي تعمش براسه. أدق وتلطم وتصيح. جنت بوحدة، صرت باثنين. قصدها كانت محتارة بس بسالفة أبوي. هسه انضاف للقائمة محمد. آخر شي قلت لهم ما عندي حل غير أرجع وياه. محمد ما قبل، بس أمي قنعته. حزت بخاطري. وقفت هاي ثاني مرة يقدموني قربان لأخطائهم، بحيث أول ما قلت أرجع ما عندي غير هذا الحل، هي أيدتني وقالت اي يما رجعي احسن ما يسجنون اخوك ويدمر مستقبله. العبها من جمعة بروحي. انفتهم وطلعت. رحت قعدت يم ابوي، جاب راسي ونيمني بحضنه. حضنته وبكيت. ما يقدر يحكي كلش كلامه جدا قليل. عرفت من امي صايرة بجلطة خفيفة، وعدت يعني ما يتحمل جلطة ثانية. بقى يمسد على راسي وانا اشق بحضنه. تمنيت روحي بعدني طفلة، لا هم ولا غم، ولا أحسب حساب هذا ولا ذاك. أعيش كل يوم بيومه. آخر همي ألعابي. يمكن كبرت المصايب كان ينتظرني حتى أكبر ويوقعن على راسي مثل الصواعق. قلت له بابا الصبح يجي راهب أرجع وياه. أنا سامحته لأن هو قلبه طيب، بس أي واحد مكانه يشوف مرتب هيك وضع راح يشك تصرفاته ناجم عن حبه ورغبته. وسمعت البارحة متعرض للحادث، واجب بي كزوجة أوقف وياه وسانده بمحنته. باس راسي، انتبهت. دمعتي نزلت على المخدة. جريت ايدي بستها. ادري ما مصدقني. قلت له لا تخاف علي، لو ما احبه مستحيل ارجع له. كنت بس اريده يبرد قلبه. بغيت اسولف وياه لحد ما عرفه. عفته، صعدت فوق. اريد انام، ما اقدر انام، خايفة من باكر شو راح يسوي بي. ضحكت على روحي وبداخلي اقول تيتي تيتي مثل ما رحتي جيتي. يلا هسه شو استفاديت من جيتي غير ورطي اخوك مصيبة؟ لو ما جاية كان ما صار. الصار بس اخ مني. خلصت الليل البارحة افكر شلون ارفع دعوة على راهب، افكر شلون انفصل عنه واحرق قلبه. تالي راح ارجع برجلي الي. النوم بقيت الوم بروحي، ما قدرت انام، واحس من يوم اللي عرفته يا راهب ما نمت ولا عرفت الراحة بنومتي. ثاني يوم الساعة 10 الصبح سمعنا صوت الهومن مال سيارته. اتصل بي قال له طلعي انا بالماء. لبست حباتي واخذت نفس غراضي جبتهن وياي. طلعت امي شلبت بمحمد، قالت له اذا لحقتها هسه املق روحي، وساعتها ابوك يموت بحبكته وانت السبب. ابوع لاخوي مثل الطير المذبوح، كل شي ما بيده يسوي. لا بيده يبقى قاعد يتفرج على اخته، ولا بيده يطلع بسببه يموت ابوي. تالي ضرب
الجامع بيده، رحت على أبوي وبوسته وطمنته وطمنت على صحته وطلعت. التفتت على أمي وأنا أوصيها تضمد إيد محمد انجبها. طلعت والعبرة خانقتني. فتحت الباب صار بوجهي قاعد بالسيارة. تنقت وتوجهت إليه. فتحت الباب مال الكشن الورا وصعدت. بمجرد ما تأكد مني صعدت شخطها. انتبهت له لاف معصم إيده بشاش أبيض وحاطها بحضنه والإيد الثانية يسوق بيها. راها بتنهزمين مني مو؟ لا ما حكيت، بقيت ساكتة بس نفسي سريع من الخوف فضحني. راهب بسيطة. لا عبالي يرجعني لأن تفاجأت أخذني البيت مالته. ايش قد أكره هذا المكان. صرت من أشوفه أتذكر الصار وأكره روحي. نزل قبلي فتح الباب أنا وراه بس رجلي ووحدة تطق بالثانية. دخلت سمع الصوت السويتش وما على الميز. اقترب مني بسرعة من خوفي. تراجعت لورا وعيوني تشخص علي. ما حسيت غير بألم على خدي ضربني راجلي. بقيت ساكتة. رفعت ايدي مسحت دمعتي ولزمت خدي. عدلت وقفتي ردت أعبر. دفعني وضربني مرة ثانية. ما عاد للصبر حدود. دفعته من صدره بكل قوتي. كافي حرام عليك. والله ما عاد بي حيل الضرب. والله جسمي قام يوجعني ضرب وقلبي ينزف وروحي تنزف. صرت ميتة بسببك. مو أخذت حقك اتركني. راهب ما فكرتي راح يصير لك من هزمتي؟ لا ما فكرت. لأن كان فكري أخلص منك وبس. والله على قد حبيبي إلك كرهتك. راهب وأنا حبيتك. لا بقيت صافنة بوجهه. راهب لا تفاوعين هيك. حبيتك وأحبك ارتاحيتي هسه من عرفتي. لا ابتسمت ودموعي تجري. هزيت راسي قلت له راهب يحب مستحيل. نزلت دمعتي من عيني. راهب ليش مستحيل؟ لا اقتربت منه وخانقتني العبرة. رفعت اصبعي خليته على صدره. قلت له لأن هنا ماكو قلب يعرف يحب. هنا اكو صخرة جماد ما يعرف شنو معنى الحب. صرت احكي من بين شهقاتي. قلت له هذا ما بيه مشاعر ولا احس. هم سمعت بيوم جمال عنده احساس. راهب هيك تشوفيني؟ لا مسحت وجهي. قلت له انت اللي خليتني هيك اشوفك. قعد بالقاع رفع ايده يفرك بوجهه. نزلها على عيونه ضغطهم بصابعه كان يسكن الألم. قعد قعدت قدامه بس مو قريبة. ما ينسمع غير صوت سحبة أنفاسه وعبرتنا. راهب حبيتك من أول يوم شفتك. من كنت أشذب روحي وأقسى على قلبي حتى ما أقدر أطلعك من بالي. حبيتك وبنفس الوقت كارهك لأن أبوك جلال كنت دائما أخلي هالسبب قدامي. حتى أقسى عليك ما ردت أحبك. حاولت بس ما قدرت. من أتذكر ضحكاتك ويا بالخطوبة أكره روحي وأشتاق لك وأشتاق لضحكتك. أشتاق لمعة عيونك ولهفتك اللي تشوفني. بس بعد الصار ما كنت أشوف بعيونك بس نفس اللهفة ولا لمعة حب. صرت أقسى أريد أرجعك ما أعرف شلون. حبيتك بس كنت أكره حبي لأن أبوش نفس دمر عائلتي. أحبك صح بس من ذكر بيوم يصير جد أولادي أبوك أكرهك. أحس روحي بدوام وعقلي يرفضك وقلبي رايدك. ومن شفت الرقم شك يسيطر على تفكيري وصرت أتصرف بدون وعي. لا نهض من مكانه. قعد قدامي جاب ايدي حطها على قلبه. راها بالسمعين هذا بس يمك احس بي نبض. لا حجاها نزلت دمعة من عينه. المشكلة ما صرت افرزن بين الحقيقة والتمثيل. كان وياي احسن من هسه بفترة خطوبتنا وبالاخير طلع مجرد تمثيل حتى يكسبني. قلت له بصوت بيه بحة وقوة اجمع الكلمات. تفكر أصدقك؟ ابتسمت بطرف شفتي. قلت له بعد ما يقدر يضحك علي دموع تماسيح بدموعه. صدقت مرة وحدة أكون أكبر غبية إذا رجعت صدقتك. غمض عيونه بتعب مسح دموعه وجاب نفس. قاعد بصفي. راهب انتي القاسية مو أنا. قلت لك فرصة وحدة. لا بعد أذيتك مالك في أي فرصة. تركته وقمت دخلت الغرفة اللي نمت بيها أول مرة. شفت زولية جريتها فرشتها سديت الباب وقعدت بس روحي مشتعلة. تمنيت يعوفني صعب أكمل طريقي وياه. المغرب طلع وقفل الباب من برا. ضحكت عباله انهزم مرة ثانية. ورا شوية رجع جايب عشا. فتح الباب حط الأكل قدامي. طلع وسده ورا. جريت العلاقة. صدق جوعانة لأن
بدون غده. شفته جايب دجاج شوي، مقبلات وبيبسي وبطل ماي بارد. سويت لي لفة أكلتها، لأن وراي علاج ما يصير بدون أكل أخذته. إذا أخذته على معدة فارغة تأذيني، وإذا ما أخذته تهيج إيدي والوجع ما ينحمل. صرت أسوي لفات صغار وأكل. شبعت، لميت الأكل، سديت العلاقة، أخذتها وطلعت، رحت للمطبخ، لقيته قاعد بس المطبخ عبارة عن دخان. انتبهت، شفته قدامي، بطل ماي شوية، انخمش قلبي، رفع وجهه عيونه دم، وقف رنح مثل المسطور. رجع قعد، لزم راسه بيده ويضغط حيل. انهبط قلبي من صاح راسي. بقيت جامدة، لا أقدر أتقرب منه ولا أقدر أعوفه. دنق وسند راسه، جاب نفس ونهار. انصدمت من شفت قطرات دم على ثانيته. انتبهت خشمه ينزف. فز قلبي بدون وعي. رحت له، لزمت ايده وجبيته للمرسلة. ما حكى شي، دنق راسه وثلته وعدل. وقفت يباوع بقهر، جنت أتحاشى نظراته. راح قدامي للصالة، اتمدد ونام نومته معتادة. ما أدري شلون يشرب بدون أكل وهو عنده ضغط، أكيد ضغطه ارتفع. نظفت الميز وشمرت البطل والسطل مال الزبل وكملت ورحت. ردت أعبره، سمعت يعون. التفتت، شفته داير وجهه جهة القنفة ويعون بالحكي ما مفهوم. اقتربت منه، حطيت ايدي على راسه، غادي نار. بقيت حايرة، شو اسوي، شو اتصرف، لا عندي علاج انطي ولا اعرف شو اسوي بهاي الحالة. كل اللي اعرفه الهبط ضغطه، يحطون جوا رجليه مخدة، بس هو ضغطه مرتفع. شو اسوي له حتى يهبط؟ اخذت موبايلي وقلت اتصل بي رمز، سديته مرة مرتين، ماكو، ما يجاوب، مقرفص ويصيح بردان غطيني. رحت جبت له غطا، غطيته بيده وحدة، ما اقدر افتحها، اتلمسه، حرارته ارتفعت. عدلت نومته على ظهره، وبعد ما تشتف ايديه فتح عيونه ويباوع هو قوة، مفتح عيونه وعيونه غادية دم. همس من بين شفايفه كلمة خلتني ارتعش، راهب احبك. لا بدا نقت وعيوني غوشة، صرت ما اصدق كلامه، خايفة اصدقه وبالاخير يطلع كذب. رحت جبت دوشق، مديته بالقاع وحكيت وانا اعدل بالفراش. قلت له انزل نام جوا. عدل قعدته بدون ما ينهض، نزل بالفراش وسحب الغطا، تغطى ولفلف روحه. بقيت قاعد على صفحة باوع صار يختض. لزمته النفاضة. سمع صوت موبايله يتصل، شفت المتصل قاسم. بالبداية ترددت أجاوبه، بس بعدها اتصل مرة ثانية، فتحت خط، أجاني صوت يرعد: قاسم ولك عار، وين وليت؟ وجرحك بعده أخضر، أرجع عوفها يومين وأروح جيبها. لا بقى صاحب نفسه، هم انهد فرد هد. وانا ساكتة جليت صوتي، قلت له اخوي انا لارا. قاسم العفو اخوي، اعذريني بس راهب يمك. لارا باوعت له بعد وضعه تعبان ويهذي. قلت له يمي ويمكن ضغطه مرتفع. قاسم اخو ما نزف خشمه. لارا نزف قفل شوي. قاسم خرب غيرته. قلت له ضغطك يصعد لا تروح. هسه وين انتو؟ لارا ببغداد. قاسم يعني بالشقة هسه جايكم؟ لارا لا اخويا، مو بالشقة، بالبيت اللي اشتراه من بابا. قاسم هذا هو خيتي، لا تخافين، بس اعصريله ليمونة بقلاص ماي حتى يستقر الضغط، واكو عنده حب ضغط بجيبه، انطيه حباية. خو ما شارب، لا هو شرب وتخربط. قاسم زمان ولا يتوب. هذا هو بعد اخوش، لا تنطيه علاج، لا تعطينا علاج، خاف مو زين. انا هسه طالع جايكم الموت. لا بس اديته منه، قلبي ما ينطيني اتركه. رحت جبت ماي وقعدت يمه، غسلت ايده ومشيتها على وجهه. فز لزم ايدي بعدها عنه. راها بعوفيني بردت. لا قلت له بصوت ناصي حتى تفكك السخونة: خليني اغسل لك. ما حكى شي، رجع كتف ايده ودار وجهه جهته. جيتي نايم على ظهره. اخذت الطاسة ورحت يم رجليه، رفعت الغطا عنهن، غاديات نام. اخذت خاولي، رحت ايدي اريد اغسل له، ظليت محتارة. انا هم ايدي ملفوفة. تالي فرشت على المغسلة، رشيت عليه ماي، اخذته ورحت خليته على وجهي. رجعت اخذت خاولي ثاني صغير، غسلته وخليته على وجهه. اخلي الخاولي على وجهه، ومن ارفع ناشف وصاير نار. ما ادري ايش قد حرارته مرتفعة شوية. جالت روحه، هي بيد يتغير. قعد انتجه بيده على صفحة، نهض بسرعة للحمام، اسمعه يتغير.
رحت وقفت بالباب دقايق وهو على وضعه تخربط. فد مرة قلت له اسبح أجيب لك ملابس، هديت الباب وصعدت للطابق الثاني. اختنقت والهضمة ترست روحي، تذكرت هنا لزمني وهنا سلبني وكل شي بدون رحم. بلعت الغصة وتوجهت للكنتور، ماكو هواي ملابس، لقيت ملابس داخلية أخذتهم لزيت. نزلت دقيت الباب، سمع صوت راها فوتي. لا فتحت عيوني، هو مريض عقلي يفكر بشاخر. بقيت بمكاني، فتح الباب، درت وجهي السبح ورحت قعدت بالصالة شوي وطلع يجرب وحجر خطواته ما مستغربة. لارا الخاول ينشف بشعره ويمسح بوجهه. اتوجه للفراش، اتمدد وتغطى. سحبت الغطاء منه، قلت له وخر شوية خليه يبقى جسمك بارد حتى تفكك السخونة. راهب ما اقدر بردان. لارا رجع اتغطى، ما اعرف شو اسوي له، شكله مثل الطفل اللي يتعزز على امه هو من يتمرض. الساعة ب12 سمعت الجرس، عرفت هذا قاسم. بدت اقوم واستوقفني صوته. راهب وين تردين رجعي؟ أنا أفتح. لا قوة نهض يمشي بثقل. راح فتح الباب وأنا وراه. أخذت العباية من المعلاقة لبستها، دخل هو ورا يمشي. قاسم ولا قزمان أكو واحد يسوي سواتك؟ هبطتني نص الليل. راهب جابك؟ قاسم الحظ الأكبر جابني. صوتي مصادق لي مطي ما يعرف يتصرف. لا واقفة على الصفحة وهم واحد يرزل بالثاني. انتبه لي قاسم. قاسم شلونك خويا؟ اعذريني ما انتبهت. لابا ابتسمت ورحت جبت ماي انطيته وراها. قال سوينا عشاء. حميت الدجاجة وخليتها بالماعون، حضرت وياها مقبلات وحطيتها بصينية. تلقاني راهب بيد جقافته، حطها بعلاقة وأخذ الصينية من إيدي. أباوع له وجهه أحمر حتى عيونه حمر من السخونة. عافني وراه. بقيت بالمطبخ وأسمعهم يتناقرون. قاسم وقلت لك لا تروح خليها كم يوم، شوف وضعك شلون تعبان وإيدك بعدها جرحها جديد. شلون اجيت؟ ليش راسك يابس مثل التيستعان؟ راهب كافي لصم. قاسم والله بيا رفسه لك إلا أقلب خلقتك مضيع حظي وراك النهار كله. تعال هنا، نسيت سالفة التصوير. طبعا أدري عندك الفيديو المحذوف، ما تبني أعرف من ورا هاي السالفة. راهب قاسم تزوهر واسكت وارتاح، ما أعرف منو ضربني وما عندي التصوير. لا رجعت نفس براحة، أول مرة معي طبية قدام أحد. بقوا يحجون 1:30. راح قاسم للشقة مالته والصبح نرجع كلنا للنجف. تمددت على الزولية بالغرفة وهو نايم بالصالة قدامي. فرشت له بالقاع، وجهه جهتي يباوع لي بتاعه ويغمض ويفتح على كيف. وشوية انتبهت له، يمكن نام. باوعت الساعة ب2:15. قمت حتى أشوف حرارته، بعدها لو نزلت. ثنيت روحي وخليت ايدي على قصته. فتح عيونه توترت. بدت ابتعد، لزم ايدي. راهب ابقي يمي.